هذا هو اللعب ديال لامين يامال فاش كانت عنده غير 16 عام. لامين جمال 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 جمال. والسؤال المطروح، واش حتى النجوم اللي عندنا حاليا في 2026 ملي كانوا بحال لامين يامال كانوا حتى هما كوايريه؟ في الاختبار ديالنا عندنا ثلاثة ديال اللعابه اللي هما نجوم ديال الكره في 2026، وهاد اللعابه هادو كل واحد غياخذ دقيقة باش يبين لينا واش هو كوايري ملي كانت عنده 16 عام ولا لا. عنده الدراري دقيقه، ما غاديش نفوتها ليه حيت ما عندناش الوقت الدراري. المهم دابا الدراري غنتفرجوا في لعابه، كل واحد غياخذ دقيقة ديالو وغيبين لينا واش هو فعلا كوايري في 16 عام ولا لا. المهم الدراري غتفرجوا وغتعقلوا على كلشي بال détail باش نتوما تعطوني التقييم ديالكم في الكومونتيرات، وانا غنعطي التقييم ديالي في الفيديو على كل لعاب. Let's go الدراري. يلا اخاي فينيسيوس بين ليا، يلا فيني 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 فيني. الله الله. رغم أنه صغير في السن لكنه يبدع مع فريقه فلامينغو. هل يا ترى دقيقة كافية لكي تقنعنا بأنك فعلا تحمل موهبة كبيرة رغم أنك في 16 فقط من عمرك؟ يلا يا فينيسيوس يلا. فينيسيوس، اخر فرصه، اخر لقطه، اخر محاوله، اخر كره. فيني فيني فيني. بيني وبينك خطوة ونص يا الابيض تقول له، والكره فينيسيوس طيحه، فينيسيوس فينيسيوس. لا صراحة الدراري كوايري كوايري كوايري. فينيسيوس مهاري من 16 عام، ولكن التقييم الدراري غنعطيوها الدراري غنعطيوه 7 على 10، 7 على 10 الدراري ما نفوتهاش ليك قول. ودابا الدراري غندوز لهالاند ملي كانت عنده 16 عام. الملاحظة اللي لاحظتها انايا وغتكونوا حتى نتوما لاحظتوها باللي هالاند اللي ما تبدلش في كاع اللعابه، هالاند ديال الصغر هو هالاند ديال دابا، نفس ال caractère، المهاجم اللي ما كيتبدلش، المهاجم اللي ما كيديرش مهارات، كيبقى لاصق حدا ال poteau وما كيتحركش. وصلاتو شي كره يماركيها، ما وصلاتوش غيبقى جالس تما مرتاح، ما غيدير حتى لعبه حتى وخا توصلو شي كره. الدقيقة ديال هالاند راه سالات. اش بان لكم نتوما الدراري؟ انا اللي بان ليا باللي هالاند راه اللعب ديالو دابا راه بحال شحال هادي. اذا في التقييم نعطيوها للدراري حتى هو بحالو بحال فينيسيوس، نعطيوه 7 على 10 على كل شيء. دابا غندوزو لكيليان مبابي. كوايري يا صاحبي، كوايري كان مجهد يا صاحبي فاش كان صغير. مبابي واقيلا راه حسن فاش كان صغير، راه حسن واقيلا. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش مبابي، ما يمكنش. لا لا مبابي خيالي، مبابي خيالي يا الدراري. كنقول انا بلي مبابي النسخة ديالو ديال شحال هادي راه احسن من دابا، واللي متفق معايا كتبها في الكومونتيرات الدراري. وبالنسبة للتقييم الدراري غادي نعطيوه حنايا، غنعطيوه الدراري 9 على 10. خيالي والله الا خيالي يا الدراري، واعر واعر صراحة. مبابي كاين الدراري. الاختبار ديالنا سالا، فينيسيوس جونيور وهالاند خداو التقييم ديال 7 على 10، كيليان مبابي خدا التقييم ديال 9 على 10. واللاعب القريب لامين يامال فاش كانت عنده 16 عام هو كيليان مبابي، تقريبا نفس الشيء، مهارات خيالية، الاهداف، كل شيء كاين تبارك الله، لعاب متكامل فاش كانت عنده 16 عام. اما دابا راه كل واحد ال style ديالو، كاين اللي تبدل وكاين اللي بقى. مثلا بحال هالاند راه نفس ال style. اللي بقى عنده دابا. وما تنساوش الدراري like و subscribe، وكان معكم عبد الرزاق في فيديو جديد، وتتهلاو.